سلامتنا كبسة لايف تلفزيون إيرساتي بصحكم كبرى سمعتنا نلومي سوني حادة حساس كتشن إسران حمشن زدلنا يوم مدب سبورت حزنا قريبنا لنا سناي مكتال بينيام جرماي بلوز تقدماي أفريقيا تشن إسران حمشن بمخان تعويتو إيرتراوي أولمبيكاو تقدماي بينيام جرماي حمشة جزيئيو زبالة أفريقيا تقدماي تباهل تشلمو أبتي بعلة إسران شعتن حدار رئيسة كتما رواندا كيغاليس تخيرس نسرعات معدال شلمات بحدش أودادبا أفريكا سايكلين إكسلنس أوارد زبل شم تداليو بينيام جرماي استعوتلو بينيام جرماي عام 13 إسران حامشتن إسران حدا المدرخات زلوا زور فرنسا زركبو نصوصا معالتات ود الدرب بمصماد 10,466 كيلومتر بمزوار نعوو نتا بعربي بوقعي استفانوا غانتا انترمارشن نها قراويت غانتا إيرتران 6,446 نتب بموهلال كاب كلهم أفريقاويان تقدمتي تقبلل زبلو نتبي كوهللا زخال عمتيو أحلفو إيرتراوين حينوك من البرهانن ميلكياس مأكلن دما كالأين ساساينترتا بمحاز تعويتهم قراويت غانتا إيرترا بلست غانتا هقور أفريقا 13 بمخان تعويتا إيرتراوينن أبكي قالي دميقوم قد محجي زخونة هاجر كتمزجبو زي كالة تاريخ وعاوة مزجبام أبزن نايزي عمد شلمات بلوت أفريقيا وتقدماي أب شومون تجلة استخفلو كوينو أب نايدك أنستيو كيم لوكورت كاب موريسش زبلت أفريقيا وتقدميت كلتشن إسران حمشون كوينات تشلما أب نايدك أنستيو إثيوبياويان تجا كحسين سلام إمهان مس ولاديت موريسش ليكورت كيم كبيد وددر أكايدانيان از وددر قد محجي أب قابونو كوا يوهاب انتنبرا بسنكتي أبتا هاجر زلو بوليتيكا وزي مرققا لو ما عملت أبتا أنكو كلتنت بحادة درجة زلو وزور زلوان مجمرة جزياب أفريقيا نتشامبيون عالم زانقدتن رواندانيو تخايدو شلمات زبلت وتقدمتن هاجراويت غانتان عام 13 إسران شدوشانون أب رواندا كايد مخانو تحبيرو الله أب كتشن إسران شوعتان جن أب كالا هاجر كايد مخانو كونفدريشن قدم مشكلة أفريقيا أفريقيا እዚ ሽልማት ኣብ ዓመተ 2012 ንመጀመርያ ግዜ ክወሃብ ምስ ጀመረ ካብ ኤርትራውያን ናትናኤል ብርሃነ ነቲ በኽሪ ሽልማት ክዕወተሉ እንከሎ ኣብ 2014 መክሰብ ደበሳይ ኣብ 2015 ዳንኤል ተክለ ሃይማኖት ኣብ 2016 ተስፎም ዕቁባ ማርያም ኣብ 2023 ሄኖክ ሙሉ ብርሃን ኣብ 2020 21 22 24 ከምኡውን 2025 ከዓ ቢንያም ግርማይ ተዓዊቶም እዮም أود الدرسي كافات تحت 17 عامات 2025 تنزانيا أوغندا نفتصام بطيحان عامت أري وانجا أفريقيا تحت 17 عامات زوبا سيكافا تنزانيا نكينيا 3-1 أوغندا دمانا أنغاديت توددر إثيوبيا 3-0 بمسعر نفتصام حليفان أبزي 10 هاجرات ساتفقو وددر فتصام قطم صباح سولس كلتا تحساس 2025 ككايديو ميسي حجون كبر وسنات يمحيشن كلب انتر ميامي نفلما جيزي تعواتي وانجا كتكون أبكعوا ميسي أب تاريخو مبال 4 وانجا عتيرو كلب انتر ميامي نيويورك سيتي بحامشتا بحادة بمسعر أب تاريخا نمجمرا جيزي تعواتي إيسترن كونفرنس كوينا ليونير ميسي أب تتصوتا كل تعبيت كبرتات حزواتيو أب تاريخ تصوتا كوعسو أجري كاوريا تتصوتي بزنبرة بوشكاش نلعلي فرق زبان تتحيزو نزنحة زلعلك قرب شوتو ب450 زبطحو ناي غزا رسو كبروسن غيروا بتوسخ ميسي أب تاريخو حزوان نزنحة مرحنة بزحواناجو نابر 4 أبريخلو انتر ميامي نابز كبريخ تبقع ناي ميسي قدا أزيو عاوي نيرو انتر ميامي نايزو بقى وانجا دحر موسادا تعواتي ميجر ليج سوكر نموخان أنصار عوتي ويسترن كونفرنس كتقطميا نزا وانجا زعترا ميسي توسخي تاريخ أب أمريكا خصحفيو ديفيد بيكهام ناب أمريكا مسامرحة نيل اي جالاكسي كتعوت حق زوام من بارو الزكاريو ميسي كصحجي 4 عتيرو شو من 296 شوتات مزجيبو 405 نشوتو زخونا كعساسو أقبلو يو بحفشا ميسي أب تاريخو أب شحن 300 حدا شوتات تساتيفو الله كلب فلامينغو تعواتيت كوبا ليبرتادوس كوينا برازيلاويت كلب فلامينغو أبعلي كلب باليرماس حدا بزيارة بمعوات نساسي جزيات تعواتيت كوبا ليبرتادوس كتكون بقيعة
التأنكو معوتي شوتو زمزقبا دما ودي 34 عامت دانيلويو اسبانياوي تخلخلاي سيرجيو راموس مس كلب مونتري ناي مكسيكو كفالله كم زقربه غازيطا ماركا حبيرا راموس بكلبات أوروبا ميجر ليج سوكر أمريكان سود عربن زهدن زلو تتصاوتايو راموس سانو كساك الحساب كم زيبولون أوانج عالم كتشن إسران شدشن كساتف كم زدلن نابه كلب إنتر ميامي كم رح زلو تخلو لعل مخانو تا غازيطا حبيرا أرسنال نودي 10 عامات أتقعي كلب جوفنتوس كينان يلديز كتفرمو كم تدلي حبيرا كلب جوفنتوس نزو تركاوي 85 مليون باوند واقع لطيفاتو لولا أرجنتينا وتخلخلا يونايتد ساندرو مارتينيز دحرت شعات توارح نفلما جزينا ميدا تمليسو شعات لكاتيت كلتاشن 25 يونايتد مس كريستال بالاس أبتتصاوتلو زنبرت جيزي كبيد محسيت زقاتمو مارتينيز دحرت شعات أوارح دما أنصار كلب بالاس كسلف مجمارو اتمجد أمفلي بلا بورتغالاوي حلقة كلب يونايتد برونو فرنانديز كلتك أرب جيرو يونايتد عبد علي بالاس أبستعوتلو بول سكولس أب بريمير ليج تتحيزو صنحه 55 قرب ناب 56 كب مبال كحلفون كالو حجي بريان جيجس واين رونن ديفيد بيكهامن ترايو تبريت زلا ريفالبول نبورتغالو أكفابالي كلب باريس سانت جيرمان فيتينها كتفرمو كمتدلي أفريقيا محمد صلاح ناب سعودي عرب كمرح يخيليو زبل زرباتا سلازلو كاب مشط صلاح نفيتينها كتساقاقرو دليتا لوا كتبل فوتبول إنسايدر يحبر أما بل 13 سومنان قطمات بريمير ليج عدي إنجليز كلبات مانشستر ريفولبولون كعواتان كلوا كلبات لندن أرسنال تشيلسن مع تفلالين تشيلسن أرسنال مع تفلالين موسيس كاسيدو أب 38 دقيقة بقيح كارد كاميدا بموصو ملكع تصوتاك أيرويو تشيلسي دما أب زحش قمنا كوينا ناميدا كم زاتوتا مسكيرا بعصر تتصوتي أب زوداتلو كبي صوتا مع حدا بحدا تتصوتا كودا مخالو تنايدايا أبز ودر عامات مسناي أسلطاني إنزو ماريسكا وسيركا شوعتك أي كارد زبصحت تشيلسي بعصر تتصوتي كتتصوت أرسنال لي تتصقمتن تشيلسي بقودو تتصوتاي تشالوبا بزمزقبا شوتو كتمرحون جميرا نيرا أرسنال أب كالاي إبرا تتصوتا نوري غاردن مادو كان كأيرا بمئتاو تصوتا تقواصرو بمجمرة بميكيل مورينو كابساكا استقبلا كعسو مسكي ترخيبو تتصوتا حدا بحدا تزازيمو لندن دربي بقيح كاردن بجا كاردن تعجبو بمعروض توديو حلقة غانتا تشيلسي رئيس جيمس أنصار أرسنال أب استخايدة قطن فولي حلفنا توهيبويو ناميدا أتيو أب كلو كفال ميدا كتصعود ما ترايو أب تاحنت شوتو تشيلسي ون قرب جيريو كنمت أوتا محسيت زقاتمو ساليبا تسلفن ساليبا مزي مهلاو غابرييل ماغالاش توسيخو أرسنال دحر مجمار كتاشن إسران كلتن إسران سلستن عامة وددرن فلما جيزي بزي كلتيوم وسنت نايم أكل ميدا تخلقلتا ناميدا أتيا أب كندو استسلفو مواسكيران هين كابيرن حدش تسفا زهب سمرت فتيروم أمسيوم أبت كبيت صوتا تسفا زلوم قصقاص دماريوم أرسنال مس تشيلسي معرم مفل لا يسيعبو أب 10 شوعات صوتا كتاتيلاي تسعرتن ኤርትራዊ ሽወደናዊ አሌክሳንደር ኢሳቅ ቀዳመት ሾቶ ኣብ ፕሪሚየር ሊግ ኣመዝጊቡ ናይ ሪቨልፑል ፀወታ ብኸቢድ ብድሆ ዝጀመረ ኤርትራዊ ሽወደናዊ ኣጥቃዒ ኣሌክሳንደር ኢሳቅ ቀዳመት ሾቶ ፕሪሚየር ሊግ ብማልያ ሪቨልፑል ኣመዝጊቡ ኣብ ልዕሊ ዌስትሃም ድማ እዩ ኣመዝጊቡ ኢሳቅ ድሕሪ ሾቱ ብኢኪተከ ተተኪኡ ክወፅእ ክኢሉ እዩ ሪቨልፑል ናብ ዓወት ተመሊሳያ እታ ካልአይቲ ሾቶ ድማ ጋክፓይ ኣመዝጊብዋ ሪቨልፑል 2-0 ተዓዊታ ኣብ ክልተ ፀወታ 6 ነጥቢ ከረክብ ዝተነግሮ ኣሰልጣኒ ኣርነ ስሎት እፎይ ዘብል ውፅኢት ኣመዝጊቡ ኣብ 12 ግጥማት 9 ግዜ ተሳዒራ ኣብ 71 ዓመት ፋልማይ ኣብ ዝተረኣየ ድኻም ንዝቐነየት ጋንትኡ ተረርቲ ስጉምትታት ብምውሳድ ከተሳእ ዝፈተነ ኣርነ ስሎት ንመሓመድ ሰላሕ ኣብ ተቐያሪ ወንበር ኮፍ ኣቢልዎ ንምሉእ ፀወታ ከይሰለፈን እቲ ፀወታ ተዛዚሙ ፍሎሪያን ዊርትዝ ማልያ ሪቨልፑል ለቢሱ ካብ ዘካይዶም ፀወታታት እቲ ዝሓሸ ብቕዓት ዝረኣየሉ ፀወታ ክበሃል ይከኣል ክልተ ዝኸበሩ ተፃወቲ ዓባይ ብሪጣንያ ይሳቅን ዊርትዝን ኣንጻር ሰንደርላንድ ዝካየድ ግጥም ዝሓሸ ምንቅስቓስ ክገብሩ ድማ ካብ ደገፍቲ ሪቨልፑል ትፅቢት ይግበረሎም
ليفربول ب21 نطبي مس يونايتد تمعراريا مانشستر يونايتد اب ستاديوم سل روست بارك خلطة بحدة تعويتا أقدس 3 نطب رخيبا كريستال بالاس ماتيتا بزمزقبا فتصم قلع شتو نعرفتي حدا بزيرو كتمرح جميرانيرا دحر عرفتي تلويت أزمت يونايتد ببلت شتو يشوا زيركز تمعراريا بقلع مقطعتي ميسن ماونت دما كلتا بحدة تعويتا نطبانا بإسران حدنا بريخا وطيا كريستال بالاس دحر 13 صوتاتات أميدا فلا مسعرتا قاتيموا فيل فودن ون عب مبل 59 كاليت شوتو بمزقاب تاريخ صريحو كلام مانشستر سيتي عبل ليدس 3 بخلتا أبستعوت تليو اتا شوتو أمزقيبوا فودن عبتي قدامي الدقيق غوارديول مس زس عب أشوتو نعرف تغلطة بزيرو مريحة زوت السيتي دحر عرفتي كلتا شوتو تمزقيبوا نابتو ساقي جيزي كلتا بخلتا مس آتوت فودن عب مبل 91 دقيقة بزمزقبا شوتو 3 بخلتا تعويتا كلاب ساندرلاند أميدا ببورنماوز كلتا بزيرو تماريحة جميرة 3 شوتات مزقيبة 3 بخلتا بمعوات نتبانا بعسران كلتن كبابيلاتو برينتفورد نبرنلي 3 بحادة سعيرة نتبانا بعسر جعتا ديباتو توتنهام أميدا بفولهام كلتا بحادة تسعيرة أسلت أني توماس فرانك أكبيت أقام آتيو فولهام دحري كلتاشن عسر 3 نمجمرة جيزي أميدا توتنهام تعويتا كلاب توتنهام أبزي وددر عمت بتوماس فرانك إنها تمرحت كابزا كايرتهم 10 صوتا 10 نطبي أو هليلا أبزا حلفو وددر عمت كابتم سسالت صوتا بأنج بوستو كقولو 20 نطبي أو هليلا أما بلشاب عي درجات سريعة منبارة زذكريو توماس فرانك أميدو حادق زيت رايو تعويتو أب 4 جزير ما تسعير الله نيوكاسل يونايتد ني إيفرتون أب قدمي دقفتا 4 بحادة سعيراتا تخلاخلاي تاو كلتا شوتات فولت مادان ميلين دما حانتي أمزقيبام مالك تياو تازقلت أفت شوتو أب بريمير ليج كلتاشن 25-26 أمزقيبو كلاب نيوكاسل يونايتد ألكسندر إساق نابري فولبول مسقاقارو سعيبو نجرمناوي نيك والتمادا أفريماتو نيك والتمادا أب 10 قطمات بريمير ليج 5 شوتات كمزقبن كلو ألكسندر أب 6 قطمات تسليفو حنت شوتا مزقبلو أستون فيلا أب لعلي وولفز حدا بزيرو تعويتا نوتنغهام فورست أب ميدا ببرايتون كلتا بزيرو تسعيرا مبل 14 سومن قطمات بريمير ليج كاب صباح سولس كلتا تحساس كساب 4 تحساس كلتاشن 25 ب10 صوتاتات بدمقات كقصليو صباح سولس كلتا تحساس فولهام أنصار مانشستر سيتي نيوكاسل يونايتد أنصار توتنهام بورنماوز أنصار إيفرتون ربع 3 تحساس أرسنال أنصار برينتفورد ليدز يونايتد أنصار تشيلسي ليفربول أنصار ساندرلاند برايتون أنصار أستون فيلا برنلي أنصار كريستال بالاس وولفز أنصار نوتنغهام فورست 5-4 تحساس مانشستر يونايتد أنصار ويست هام يونايتد كقطماين أرسنال ب3 نطبي نتي ليغ تمرحو جميرة سيتي كاب أرسنال ب5 نطبي دحيرة ب25 نطبي كالاي ترتا تسارعة تشيلسي ب6 نطبي تفاليا ب24 نطبي ساساي درجات تقميطا بارسلونا مريحنة لاليغا تركيبا ريال مادريد حجونا يتعوتتن مريحنة لاليغا بارسلونا تركيباتولا نزحلف 3 تخطاتات صوتاتات لاليغا زي تعوتت ريال مادريد مس كلب جيرونا حدا بحدا تفلاليا نطبي كلتا نطبي دحر مخسارة بارسلونا بحدا نطبي أفلالاي كتمرح جميرة جيرونا بشوتو وناهي نعرفتي مريحة دحر موتا كليان مبابا معرا نزفر عليتهم شوتو بمقادي فتصم كلا عمزقيبو جافي ألونسون أبزا حلفة حموشتا كل عينات قطمات حانتك قطم ترايو أبلع الأولمبياكوس تعويتو بارسلونا داني أولمو كلتا لامين يامال حانتي شوتتا تابزا مزقبلو صوتا أبلعلي ديبورتيفو ألافيز 3 بحادة تعويتايا كلب بارسلونا دقيمانا بميدا كامبنو كابتا من لسن دحار أبزا كايروتو كلتا قطمات أب كلتيو تعويتا أب كلتيو قطمات رما شوعات شوتتا مزقيبا حانت شوتو دما تغوص إروايو بارسلونا 34 ريال مادريد 33 فياريال 32 أتلتيكو مادريد 31 أوهليلن كابك قدامي كساب 4 ترتا تسارعين أبلا ليغا اسبانيا صباح سولس كلتا تحساس 25 بارسلونا أنصار أتلتيكو مادريد كتصوتاين ربع 3 تحساس دما أتلتيكو بيلباو أنصار ريال مادريد كتصوتاين أب كوبا ديل راي
ካብ ሰሉስ ክሳብ ሓሙስ ብብርክት ዝበለ ግጥማት ክካየዱ እዮም ኣብ ሴሪያ ኢጣልያ ናይዚ ሰሙን እቲ ዝሓየለ ግጥም ኣብ መንጎ ሮማን ናፖሊን ዝተኻየደ ግጥም ዴቪድ ነረስ ብዘመዝገባ እንኮሸቶ ናፖሊ 1-0 ብምዕዋት ብ28 ነጥቢ ብኤሲ ሚላን ብሸቶ ተበሊፃ ኣብ ካልኣይ ተርታ ተሰሪዓ ኣርጀንቲናዊ ላውታሮ ማርቲነዝ ኣብ ልዕሊ ክለብ ፒዛ 2 ሸቶታት ብምዝጋብ ክለቡ ኢንተር ሚላን 2-0 ክትዕወት ሓጊዝዋ ኢንተር ብ27 ነጥቢ ሳሳይ ደረጃ ተቐሚጣ ማርቲነዝ ኣብ ልዕሊ 29 ክለባት ኣብ ሴሪያ ሸቶ ከመዝግብ ዝኽኣለ ተጻዋታይ ክኸውን በቂዑ ክለብ ኤሲ ሚላን ኣብ ልዕሊ ላዚዮ ብእንኮሸቶ ራፋኤል ሊአኦ 1-0 ተዓዊታ ላዚዮ ኣብ ዝሓለፈ 7 ፀወታታት ኣይሰዓረትን ጸኒሓ ኤሲ ሚላን ኣብ 13 ግጥማት ኣይተሰዓረትን 19 ሸቶታት ኣመዝጊባ ራፋኤል ሊአኦ ኣብ ኤሲ ሚላን ከሳዕ ሕጂ ኣብ 101 ሸቶታት ተሳቲፉ 60 ሸቶታት ኣመዝጊቡ 41 ቀረብ ገይሩሎ ኣብ ሴሪያ ኣብ ልዕሊ 100 ሸቶታት ብምስታፍ ካብ ዝተሰዑ ተጻወቲ ሓደ ክኸውን ክኢሉሎ ኣብ ሴሪያ ኣብ ዝውድድር ዓመት ከም ኣርጀንቲናዊ ኣከፋፋሊ ክለብ ኮሞ ኮኸብ ኒኮፓዝ ብዙሕ ሸቶን ብርክት ዝበለ ቀረብን ዝገበረ ተጻዋታይ የለን ግጥማት ኮፓ ኢጣልያ ካብ 2 ክሳብ 4 ታሕሳስ ክቕጽል እዩ ሰሉስ 2 ታሕሳስ ጁቬንቱስ ኣንጻር ዩዲነዘ ረቡዕ 3 ታሕሳስ ናፖሊ ኣንጻር ካጊላሪ ኢንተር ሚላን ኣንጻር ቬኔዛ 5-4 ታሕሳስ ላዚዮ ኣንጻር ኤሲ ሚላን ክጻወታየን ኣብ ኣውዲዕካ ምሕላፍ ዲኤፍ ፖካል ጀርመን ሰሉስ 2 ታሕሳስ ቦርሲያ ዶርትመንት ኣንጻር ባየር ሌቨርኩሰን ረቡዕ 2 ታሕሳስ ድማ ዩኒየን በርሊን ኣንጻር ባየር ሙኒክ ክራኸባየን ክብራት ተኸታተልትና ንሰዓት ዘዳልናልኩም መደባት ስፖርት ኣብ ዝተዛዚምሎ ዝቕጽል መደባትና ክትከታተሉ ብኽብሪ ንዕድም